لك يا اخي 15 30 مليون. صور. والله دافع 30 مليون. والله دافع حق 30 وفزعان كلهم مكون. عم بيطر. لانه كل ما هو البيطر. قال لك، طب قال لك عمل لك هي جيب لي السنة هاني فوت لي اياها بمخارة. هو بفوتها بمخارة وسجلها اسم عباس بلع. دقيقة تشوف، دقيقة دقيقة. اسألني حدا يا اخي، اسألني حدا. يا لا والله لا. صور صور صور. بس يا 30 مليون 30. اعطيني اسفنجي انا فوت. والله فزعان كلهم مكورين جيبها عاد هاد. اديني اسفنجي طيب. عم دكتور بيطري. جيب لي هذه. ما البيطري ما بيعمل فحص PCR علمي. لكن نحن بنعمل PCR. إيه شو الحل بهالعالم كلها عم تعمل PCR؟ كده على البيطري. يا خيي شو جبت لي barrière. سمي يا خي، سميها، سميها عباس بلحص، سميها عباس بلحص. من وين طلعت كورونا هي، من وين؟ ما خيي كورن اللي كان عم يرعاها. فورا وخلفت عنزه بيناته. معلومات عنها واسم امها واسم لك بيها. اسمها امها عروس، اسم بيا البين. مش مصدقين والله ما مصدقين. الموضوع مسخرة، حق 30 مليون. خيي والله، والله خيي اللي كان عم يرعاها مكورن. وعباب خليفة، عباب خليفة اذا خلفت كيف مش متابع مالولا. والله سميها عباس بلحص، حطها اسم بني ادمين يا زلمة، ما بيعرف. طب اعطيني اسفنجي. لك ايه فيها اسفنجه، ما فيناش خلص، حطها اسم باسم مذكر. شوف شوف شو بيقول لك، شوف حرام والله دي عانتها. كورني يا عمري. خلص حط اسم عباس بلحس بلا ما تعمل، خليه يعمل لك. لك ايه ما هويتها معها باسبور فرنسي يا اخي. عادي حطها باسم واحد بس نشوف اذا مكورني والله. يلا تعال عبيلي عبيلي. بسألك حاجات. والله فحص الدم بدك تعمل تحت. زبطها هان بحياة ربك. نسحب لك وهي زي ما نرجع ننزله تحت.